قبل ما نبلش بالمقطع وقبل ما تعلي الإنارة خلينا نفرجي المتابعين احنا كم مرة بنتمشكل باليوم عبال ما نعمل المقطع. تمام؟ بدون ولا حرف، ما حدا يحكي معي كلمة، ما حدا يحكي ولا كلمة يا جماعة الخير. الإنارة خفيفة وأنا قلت لكم دايما أي إشي بطلبه منكم حضروه قبل ما أجي أنا ألاقيكم حتى الإنارة مش مشغلينها. لا والله أنا الدخلة حلوة، وخلينا نبلش بالمقطع لأني مشتاق لكم كتير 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 كتير. على أول وضروري جدا كمان تحط لايك وتشترك قبل ما نبلش بالفيديو عشان نجيب رقم عالي ونضلنا مع بعض ونخرب الدنيا مع بعض ونعمل اشياء بتخوف. بلش بالفيديو. اليوم راح يكون اول يوم من ايام رمضان، كل عام وانتم بخير وينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة، وبحبكم والله انه احلى رمضان بحياتي لانه راح يكون معاكم. ونبلش بالمقطع. نبلش باول موضوع يا جماعة الخير، انه انت ليش بتكون طفران مع كاش توكل وبدك حدا يعطيك وبدك حدا يطعميك، بتروح تدور على بنت جميلة رائعة ما حققت امور بحياتك ولا نجحت بشي ولا معك توكل. نرجع نعيدها من اول وجديد لانه احلى. لا ابقى شوي، لا ابقى بعرف. فانت بعدك ما عملت اي شيء وبتروح تتقدم لبنت وبتظلم البنت معك. طب ليش؟ ليش تظلم البنت معك؟ ما دام انت معكش توكل ولا تشرب. الواحد معه شوكة ولا يشرب شو بيعمل؟ بيروح ايش بيعمل؟ شو بيعمل؟ انت احكي لي شو بيعمل. يلا هي معك دقيقة قول لي شو بيعمل. بيشتغل على حاله وبيحوش وبيتعب وبيعمل لحاله الشغل وبيعمل لحاله اكثر من دخل، بعدين بيروح يدق باب الدار على البنت. يا زلمه ليش تظلمها معك لوين؟ واحد طفران معهوش ياكل ليش بيروح على البنت يا زلمه؟ 3 أو 4 عادات اذا موجوده فيك لا تفكر بانك تجيب شريكة حياتك. راح احكي لكم كم من عادة اذا موجودة فيك ما في داعي تروح تظلم بنت العالم معك. انا بدي احكي لكم شغلة قبل ما تكثر عنا بالدول لانها عبت المحاكم والقاضي قاعد يشتكي منكم لانه انتو قد ما بتيجي مشاكل بالمحاكم وطلاق وطلقني وضربني ورماني بالشارع ورميتني بالشارع وكبت علي بلا والتجارة بالزواج الموضوع زاد عن حده. بكفي يا زلمه. انت عارف مين تختار وانت عارف مين تختاري. انا مش كل واحده بدي اشوفها بالشارع تروح تقدم لها يا جماعه الخير. الشغله مش بالجمال ولا بالبياض ولا بالزمار ولا بالاشياء هاي. اعرف كيف تختار زوجتك وانت اعرفي كيف تختاري شريك حياتك. يا اخي بقعد معه لما يجي يتقدم لي او لما تروح تتقدم لها بقعد معها بقول لها انا بدي افترض ان انا اليوم عند خطيبتي وراح تخطب بنت. كيف حالك؟ انت مرتبطة لانه اذا في حدا بحياتك انا ما راح اقدر اكمل معك. فاذا في حدا بحياتك خليني اطلع ولا كأني جيت عليكي وكل واحد من طريق. يا اختي يا اخوي لما يجي واحد يتقدم لك او انت لما تروح تتقدم لبنت اقعد معها صارحها يا اخي. بلكي في حدا بحياتها، بلكي في حدا بحياتها وانجبرت عليك ماشي. هي راح تاخذك وراح تضل تفكيرها عند هذاك. وممكن وانتم متزوجين انت كمان تبعت له لما انت تطلع على الشغل وتحكي معه لانه هو حبيب هاللي قبلك. انت ايه مرتي بتخونني؟ طب ما هو الحق عليك اكيد تخونك. انت لما رحت تقدم لها ليش ما تاكدت انه ما في حدا بحياتها؟ انا من وجهة نظري لما اروح اتقدم على بنت وتنجبر تاخذني تمام، لما تخوني مش رح الومها لانه هي كانت تحب واحد قبلي. ما انا بدي اكون دغري معكم، انا عقلي كبير راح اكون واضح. انا مش من هذول، انا مش من هذول المعقدين المجانين. انا معقد شويه مش كثير بس بشكل منطقي. انا بني ادم دغري. لما اروح اتقدم لبنت انا بدي اياكم هيك تعمل. لما تروح تتقدم لبنت احكي لها في حدا بحياتك وتاكد وحلفها وفتش تلفونها وانتم قاعدين. اذا فيش حدا بحياتها وانا فيش حدا غيري بحياتها وما شاء الله وثقه وامان وعن جد راح تحبني وراح نكمل مع بعض الحمد لله رب العالمين. بطلع برا يلا نقرأ الفاتحة أنا موافق ويلا إن شاء الله الخطبة قريبا. لا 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 تكملوا المشوار. بالله عليكم أنتوا الأهالي يا جماعة الخير يا زلمة خافوا الله ببناتكم تمام. بنتك جاء واحد بدهاش إياه تجبرها عليه. ليش أنت بتجبرها عليه؟ ليه؟ أنا بدي أفهم. يلا فهمني أنت يا أبوها يا فهمني أنت ليش تجبر بنتك عليه؟ معاه قرشين يا زلمة بنتك ما بدها واحد لا تجبرها عليه. لا تخلوا بناتكم ينتحروا من ورا عشان انت عامل حالك خايف عليها وخايف على حياتها. انت اب طبيعي مش مجنون. خلينا نعتبر انت اب طبيعي.
اقعد مع بنتك يابا، ليش ما بدك كل شاب؟ بنتك رح تقول لك ليش وشو الاشياء مش حلوه فيه وكذا. البنات برضه لهم وجهه نظر، لا تفكروا البنت مش قليله. والله البنات لهم وجهه نظر، يعني ممكن تكون فاهمه كل شيء وعارفه كل شيء وعادي مخبيه بقلبها، فاهم كيف؟ والام برضه، انت الام برضه لا توقفي مع ابو البنت ولا توقفي مع حدا على بنتك. طب انتم ما دام بدكم تذلوها وتقعدوا تجبروها على حدا، ليش تجيبوها على الحياه؟ ليش؟ ولما بنتك خلص تفلت على حل شعرها بتحط الحق علي انا بنت، انا ما ربيت هيك، والبنت جابت لنا العيب وبطيت راسي بالارض عايش بجوبها بالحاره. انت اللي جبرت على هذا الحكي. لو ما درت بالك عليها وقعدت معها وفهمت منها ليش بدهاش هذا البني ادم وليش بدها هذا البني ادم. يا خافوا الله ببناتكم يا جماعه الخير، وانتم يا شباب خافوا الله بحالكم. عندك الاب اللي معطي بنته شو ما بدها، روح افلتي براحتك يلا، ايه روح عاد مش مشكله. وعندك الاب اللي لا، زلمه قد حاله بقعد مع بنته لما حد يجي يتقدم لها يقول لها شو رايك؟ كيف شفت الشاب؟ باخذ نظرات، تمام. هسه في كتير شباب ما بقوى ولا بيكون في عنده رجوله ولا بيكون عنده اي جراءه الا لما يكون جنبه بنت. طب انا كل ما بدي احس برجولتي او كل ما بدي اقوي قلبي ضروري يكون جنبي بنت قاعده جنبي؟ يعني انا هيك لحالي ما عنديش رجوله ماليش قيمه؟ لا تجلطوني، لا تجلطوني، ترفعوش ضغطي بالله عليكم. انت بني ادم، ربنا خلق فيك عقل، خلق لك قلب، تقدر تطور من حالك، تقدر تعمل كتير شغلات. يا اخي انت فاشل، فاشل، ضعيف من جوا، من جوا انت ضعيف، بتخاف كتير. تزعلوش مني يا شباب، في كتير شباب عن جد بخافوا وضعاف كتير. انت شايف حالك ضعيف؟ بروح على الجيم، بتدرب، بقوي حالي، بقرأ كتب، بطور من حالي، بطور من عقليتي. سيبك، خلي موضوع الرفقة والاصحاب والمعارف على جنب، هاي حياتك انت. لانه ما في حدا، لا انا ولا غيره ولا اي حدا بالعالم راح يجي يشتغل ويعطيك. ما حدا راح يجي يشتغل ويعطيك، كل واحد بيشتغل باخذ له، باخذ لحياته، باخذ لمرته، لاهله، لعائلته، لايش ما كان. ما في حدا راح يجي بيوم من الايام ويحكي لك والله انا امبارح اشتغلت وامبارح اخذت الراتب، خذ هاي راتبي لك. العادة الثانية يا جماعة الخير، غير انه هو ضعيف لازم يكون جنبه بنت عشان يشعر بالقوة. والعادة اللي اعطل والابشع من كل هذا يا جماعة الخير، البني ادم هذا اللي انا اموت وافهمه، بيكون متزوج وعنده كل شيء وما شاء الله اموره المادية مرتاحة حلو، ومرته بتحبه ما شاء الله عليها ومنيحة معاه، بيروح يتطلع على غيرها بتحبك ومنيحة معك ماشي وعملت لك كل شيء واحلى طبخ واحلى اواعي واحلى ولا من الحكي. ليش تروح تطلع على غيرها طيب؟ ليش تروح تخونها؟ انا بدي اعرف شغله، ليش تخونها؟ ليش ما تسترجل تلم رجولتك من الشارع على الارضيه وترجعها لحالك وتدير بالك عليها وتهتم فيها ومثل ما هي معطيتك انت برضو اعطيها. عندنا احنا بالدول العربيه البنت اللي بتعطي الشاب كل شيء بده اياه ماشي وبتحبها من كل قلبها، بتركها وبروح يخونها وبروح يطلع على غيرها. بده ايرول، تعمل له ايرول هيك تغير كل شيء، ابديت. واكثر واحد انا عن جد بكرهه وما بحبه الزلمه اللي بضل يضرب مرته قدام اولاده. يعني بالله عليك انت ايش انت فاهمني؟ احكي لي. انت بني ادم، زلمه كبير، خلينا شوي هيك يا جماعه الخير نبعد الحيوانات على جنب، خلينا على البشر. بشري عباره عن 100 حمار وحشي. راح اكون دغري عشان نكون متفاهمين، هذا الفيديو تعليمي وتوعي وعشان نكون فاهمين مع بعض. بديش احكي حيوان، بدي احكي بني ادم عمره فوق ال40 فوق ال30، كبير بالعمر. اولاده بكونوا قاعدين جنبه بتلاقيه ببهدل بمرته وبقل قيمتها وبضربها وممكن يكحشها برا الدار عادي. ولكم مين اللي شايل تلفون عن الشاحن وانا نايم؟ والله خرب اقول لي انت طالق، انت طالق، روح ندور عليك. اولاده قاعدين، انت مش خجلان من حالك؟ بالله عليك ما عندك ضمير؟ يا اخي رجولتك انت وينها؟ فرجيني اياها. ما في رجوله، رجولتك انت مرميه على الارض وشواربك محطوطات على الفاضي لانه ما لهمش اي داعي، المفروض تحلقهم وتحشيهم بحبه دواء وبتعرفوا تحط رامي للي مش هيك. انا هذول اللي هيك انا بحكي عنهم، اللي هو ظالم مرته ضاربها. الامراه ما بيكون قد عشرتها الا الزلمه التقي اللي بخاف ربنا، مثقف، فهم الحياه، عنده رجوله، عرق الرجوله عنده خميل، عنده عضل رجول، الرجوله عنده لها عضل. فالبني ادم اللي بيفهم بهذا الحكي ما بيعمل هذا الاشي.
كلياتنا بدنا نتزوج وكلياتنا بده يكون عندنا شريكة حياة، وبدنا أكيد يعني كل واحد بحتاج بحياته يكون عنده العرق اللطيف يكون جنبه. العرق اللطيف أنا يا جماعة الخير بحكي للأنثى عرق لطيف، لأنه الأنثى فعليا عرق لطيف. بس أنت جيب واحد ذكر ضلك اضرب فيه لخم فيه تمام، راح يتحمل ضرب. البنت لا، البنت مجرد ما ضربتها ضربة لو خفيف مش راح تتحمل. البنت ربنا خلقها رقيقة ضعيفة، فالبنت ما بتنضرب يا بهيمة يلي بتضرب المرأة. البنت ما بتنضرب. غلط انك تضرب البنت، افهم. انت زلمة مشكلجي، انت يا جراندايزر، انت يا لما تكون هيك حاسس حالك بدك تضرب مرتك شو بتعمل انت؟ بتطلع برا الدار. اطلع برا الدار، غيب يوم ساعتين ثلاث أربعة. أما إنك تضلك تتبهدل بشغلك وينقل قيمتك بالشوارع وألف واحد يضربك قبل ما تفوت البيت، كل هذول تتركهم بحالهم ما تحكيش معهم، تيجي تتشاطر على مرتك، على الولية الغلبانة اللي تركت أهلها وإجت عاشت معك. إنه كلياتنا بدنا يكون معنا بنت بحياتنا وتكون منيحة، تحضر لك أكلات، تروح من الشغل تعبان تهتم فيك وهيك من هذا الحكي. اخجل على دمك واخجل على حالك لما البنت تيجي عليك تقول لك مثلا بدي من الشوكولاتة كذا. انت لازم ضروري جدا تخجل على حالك وتوعي ضميرك وتسترجل تكون هيك ذكر. انت عيب عيب عليك تحكي معيش. مش حلو يجي عليك يوم مرتك ولا ابنك ولا بنتك تحكي لك بدي، او امك مثلا بدي، وتحكي لها معيش يا ريت لو معي واجيب لكم. شو اللي يا ريت لو معي واجيب لكم؟ انت وين قضيت شبابك؟ وين قضيت حياتك؟ شبابك انت وين ضيعته؟ انا بدي اعرف انت شبابك وين ضيعته؟ ايام ما كنت شاب لما كان فيك حيل تشتغل وتتعب وتعمل وتساوي. اشتغل ليل نهار، مش وين المشكلة لو اشتغلت ليل نهار؟ وين المشكلة؟ يا عمي اشتغل بالليل، اشتغل شغل ليلي واشتغل شغل ثاني بالنهار، وبكون معك وقت تنام ومعك وقت تقعد مع اهلك. بس انت بني ادم نايط، انت ما بدك تتحرك. لو بدك تتحرك كان انت من اغنى رجال العالم. اقول لك ما راح تكون من اغنى رجال العالم، على الاقليه بيكون وضعك المادي ممتاز. بيطلع لك واحد من تحت الارض بيقول لك كيف بدي اشتغل شغلين؟ انا بتعب، كيف بدي انام؟ طيب لنفترض انت شغلك مثلا 8 ساعات باليوم، اشتغل 8 ساعات ليلي وبنهار 8 ساعات، بضل قديش معك؟ 6 اور، بيكون معك وقت تنام، بتناموا هذول عادي. مش ضروري والله تقعد على التلفون عمري بحبك انت مش ضروري على فكره هذا الحكي. انت انخلقت على الحياه للعباده، والشغل والتعب هذا جهاد في سبيل الله، هذا عليه اجر. تخيل انت بتتعب وبتجتهد وبتاخذ اجر من رب العالمين وتوفيق من رب العالمين، وشو المقابل؟ بتكون انت مرتاح، بتضلك فخور طول عمرك بحالك. يجوا عليك بيوم من الايام بيحكوا لك والله محتاج، بتكون معك تعطيهم ومدبل وفي خير كمان جاي. وانا ما بقول لك انه ضلك اشتغل طول عمرك عند العالم، لا، اشتغل شغلين، اعمل لحالك شغل، بعدين انت بتضلك بشغلك اللي إلك، ما حدا إله عليك كلمة، بتضلك مع حالك. كلام منطقي وجميل جدا يا جماعة الخير. لا ترمي بنتك ولا تؤدي لحياة بنتك للتهلكة، لا تؤدي بنتك على التهلكة والله.